يلا بلا مدنيين بس. حاج ابراهيم. ايوه سامر مشان قلت لك جايين. هلا نحن يلا بس بعده شوي شوي، بس انتوا انا برايي اذا تمشيهم مشي. جلسوها اذا بدكم عشان يجيبوا لكم جنبه، خليه يطلعوا من الجنب. هون هون طريق لهون. ايه بعدوا عن بعض من اول سيارة، من اول.